السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد وصفه جديده. كنتمنى الله فيديو يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غنشارك معكم واحد الكيك او جينواز كيجي اكثر من رائع. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم وتصيبوه تحضروه لوليداتكم. بقاو معايا باش تتبعوا مراحل لا فيديو. نبداو في المقادير. غنحتاج عندي هنا البيض، عندي هنا غندير 8 البيضات، هنا عندي 6 ومازال غنزيد جوج. عندي 2 كيسان ديال العنبه ديال سنيده سكر سنيده، وعندي 2 كيسان ديال العنبه ديال دقيق الفورس، وغربلت معاهم واحد طبيعه الحال كيكون مغربل، وضفت معاه واحد الخميره حمراء من وزن 8 غرام حتى هي غربلتها معاه. وعندي النكهه ديروا اي نكهه كتفضلوا، اللي ما عندكمش تقدروا ديروا غير الفاني ولا قشور ديال حامض الليمون باش هكايا ما كتجيناش هذيك الصفوريه في لاجينواز ديالنا. غندير البيض هو الاول يطرب. من الاحسن الى عندكم العجانه غطربوه في العجانه، ما عندكمش تستعملوا الطراب اليدوي، عفوا الطراب الكهربائي. كما قلت لكم عندي هنا 6 البيضات، ودابا غنضيف 2 بيضات. دابا غندير هادشي يطرب. من بعد ما كيطرب كما كتشوفوا كيصبح الشكل ديالو هكا. خاص ضروري يطرب مزيان، انا تقريبا شي 10 دقائق وانا كنطرب فيه. دابا غنبدا نضيف الطحين بشويه بشويه، تقريبا على 3 ديال الخطرات، غير بحال هكا من الفوق للتحت. كنحاولوا باش ما يطيحش لينا الخليط. خاص ضروري تخلطوه مزيان باش ما يبقاش هذاك دقيق متكور. كما كتشوفوا بعد ما خلطت الدقيق مع سميتو مع البيض، دابا قسمت الخليط وزدت واحد تقريبا 4 المعالق ديال الكاكاو المر. الخليط الابيض راني درتو في مول بوحدو، وهذا الخليط هذا ديال الكاكاو حتى هو غنديرو بوحدو في مول اخر. ضروري كديروا هاد البابي من هنايا وحتى من التحت باش ما كيتحرقش لكم الكيك ديالكم لا جينواز ديالكم. وملي كتبغيو تقلبوها ملي كطيب كتقلب لكم بسهوله. دابا انا شعلت الفران وغندخلهم تقريبا 10 دقائق على حسب الفران ديالكم ونخرجوه. ودابا غنطلع هاد لا كريم، هاد لاموس هادي ديال الشوكولا، غنطلعها مع 2 كيسان صغار ديال الحليب. المهم انا دابا غنبدا نوطي الحلوه ديالنا. كما كتشوفوا خديت هاد السيركل هذا، ضروري يكون عندكم. كنحط الوسط منه واحد، انا قبل قطعت هذيك لا جينواز ملي بردات مزيان قطعتها. هذيك لا جينواز البيضاء قطعتها على 3 ديال القطع، ولا جينواز الكحله قطعتها على 2 ودرتهم في المجمد باش كيشدوا راسهم مزيان. عاد خرجتهم. دابا كما شفتوا راه درتهم في هذا الاطار هذا، درت
درت لاجينواز القطعه الاولى وسقيتها، كنسقيها غير بمشروب غازي مناضه، اي نوع ديال المناضه. وهنايا راني طلعت لا كريم شونتيي غير ديال العبار، طلعتها مع عندي نسيترو ديال لا كريم شونتيي، طلعتها مع كاس صغير ديال السكر كلاصي. من الافضل ما تكثروش الحلاوه، حيت هاد الحلوه كما عارفين غتكون فيها الشوكولا وداك الشيء، كتكون حلوه. دابا بعد ما درت الطبقه ديال لا كريم، دابا خديت شويه الكركاع غنديرو من الوسط باش كيجي بحال طبقه مقرمشه. المهم تقدروا ديروا اللي متوفر عندكم، تقطعوا ديروا قطعه ديال الشوكولاط ولا قطع الفواكه. دابا خديت قطعه ثانيه هاد كحله ديال الكاكاو غنديرها من الفوق، وحتى هي غنسقيها بنفس الطريقه كما قلت لكم. اي مناضه كتجي زوينه وصافي. غنسقي مزيان كما شفتوا، انا خديت غير القرعه ديال الصغيره ديال المناضه وتقبت ليها هذيك البوشون ديالها. طريقه ساهله كتسقيو هكايا بالزربه. و لا كريم شونتيي راني درتها في هذا البوش، الا ما متوفرش عندكم تقدروا تديروها غير هكاك. المهم اللي جاتكم سهله ديروها. دابا كنحاول نقادها بهاد سباتيل، وكما قلت لكم هذا الاطار هذا راه كينفع بزاف، حقاش هو اللي كتديروا وسط منه هذوك القطع ديال لاجينواز، كيجيكم داكشي مقاد في المونتاج ديالها. صافي كنسرح لا كريم، غندير دابا راني درت طبقه اخرى. المهم باش ما نطولش عليكم، وغنعاود نسقيها بنفس الطريقه. وكديروا لا كريم من الوسط، ما تكثروش، المهم غير طبقه وصافي. ومن الوسط ديروا اي حاجه متوفره عندكم. انا كان عندي شويه الكركاع درتو كيجي من الوسط. الا عندكم فواكه بحال هكا ديروها، لكن الفواكه عاوتاني كتطلق الماء، وعاوتاني الشوكولا غيجي حلو بزاف. انا فضلت ندير قطع ديال الكركاع. صافي كما شفتوا في المونتاج نفس الطريقه كنتبعوها حتى كنكملوا جميع القطع ديال لاجينواز اللي عندنا. المهم على حسب القطع اللي خرجت لكم لاجينواز ديالكم. انا خرجت لي 5 كما شفتوا، جوج ثلاثه بيضين وجوج ديال الكاكاو كحلين. المهم انا غنبقى البنات مستمره بنفس الطريقه، غير تبعوا المراحل، راها ساهله بزاف حتى بالنسبه للمبتدئات. بعد ما كملت هانتوما كما تشوفوا راني زولت هذاك الاطار كيزول بمنتهى السهوله. هانتوما كما شفتوا كيفاش كيجي المونتاج ديالها. دابا غناخذ المهم غنحطها فوق شي صينيه، المهم شي حاجه. وراني قبل درت لها واحد القطعه ديال الكرتون، درت عبرت القياس القطر ديال الصينيه ديال الحلوه فاش درتها ديك لاجينواز، وقطعت بالمقص ودرتها من التحت، هي اللي كتشد ليا مزيان هاد الحلوه ديالي. ودابا خديت لاموس اللي كنت طلعت مع الحليب، خليتها بردت شويه، هي اللي غنغلف بها الكيك او الجينواز ديالنا من برا ومن الجناب. المهم كنحاولوا نقادوا لا فينيسيون حيت هي اللي عليها العمده اللي كتبان، اما من الداخل راه ماشي مشكل. المهم كنحاولوا نقادوها بحال هكا.
هنا بعد ما غلفتها كما كتشوفوا هذا الشكل، هاد الخطوط درتهم غير بالموس، هذاك الموس ديال المنشار. هانتوما كما كتشوفوا كتجي عاليه بزاف. دابا غندخلها للثلاجه تشد راسها شويه على ما وجدت لاكاناش باش غندير دوك الدميعات، ونرجع نتلاقى معكم من بعد. في لاكاناش غنحتاج عندي واحد الكاس صغير ديال لا كريم شونتيي، خليت منها ديك ديال العبار اللي خليت منها واحد كاس صغير او نصف كاس. وعندي واحد جوج وريقات ديال لا جيلاتين راني رطبتهم في شويه الماء. وعندي واحد مربعه كبيره ديال الشوكولات اسود، هذه كناخذها ب 70 ريال. صافي انا غندير هادشي فوق البوطه. ودابا بعد ما غلى مزيان خليته حتى غلى مزيان وضفت ليه الجيلاتين. دابا راني درت شوف هاد القريعه هذه كتكون ديال لي صوص، ودرتو في الثلاجه حتى شد راسو، ما ديروش هو سخون. المهم كما شفتوا انا غنبدا نصايب في دوك الدميعات، كيجي المنظر ديالهم زوين. بعد ما كملت دابا دوك الدميعات كما شفتوا كيجيو الشكل ديالهم راقي وزوين. دابا المهم غنزينها بهاد الشوكولا على الانواع. المهم ضروري غتشكل واحد التشكيله ديال الشوكولا على حسب اختيار ديالكم، واللي كتبغيو نتوما واللي كيبغيو الوليدات ديالكم. وصافي غنبداو نزوقوا هكا، كل واحد على حسب المستطاع ديالو. ماشي ضروري يكون الشوكولات غالي وداكشي، المهم داكشي يكون زوين وصافي. وهذا هو الشكل النهائي ديال الحليوه ديالنا او الكيك ديالنا. كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تشجعوني بواحد لايك او جيم، واللي اول مره كيشوف القناه ما ينساش الاشتراك، ضغطوا على صابوني او سبسكرايب، وشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم وحبابكم. كنقول لكم شكرا على المتابعه، ونتلاقاو في فيديو جاي. السلام عليكم.